فلسطين الجزائر بلدين وشعب ثائر، إخوة في المضرة والسرائر، القلب في القدس ساكن والنبض في العاصمة الجزائر. جدي وصاني بزماني، هزني بيمينه وحكالي بوداني، الجزائر يا بني بلدك التاني. الجزائر وما أدراك ما الجزائر. الجزائر البلد الذي خلطت دماءها بالدماء الفلسطينية في 48 وأرسلت مجاهديها للمحاربة جنبا إلى جنب بالفلسطينيين في 48. الجزائر من زمن جوانا، ساكنينها سكنانا، عارفينها عرفانا، ما بنسى كلمة البطل هواري في بداية عصره، نصرك يا فلسطين هو نصره، ظالمة أو مظلومة، هيك حكاها أبو مدين، هيك الرجولة والشهامة أصله. وش تكون الجزائر؟ سؤالي كان للجد، جاني كالصاروخ الرد. الجزائر نساء حرائر ورجال فتية، من الأمد للأبد ثابتين عندهم جلد، من رئيسها لأي كاتب في البلد، من كل حي، من ولد الولد، مع القضية بالحمية. هنا في غزة يمكن أكثر شعب وقف معنا وساندنا في قضيتنا، خصوصا في حصار غزة وقوافل المساعدة اللي كانت تيجي لفلسطين، 90% منها من الجزائر وأهل الجزائر. احنا هنا في غزة بنموت عشقا في أهل الجزائر. شكرا للجزائر قيادة وحكومة وشعبا على ما قدمته من دعم للشعب الفلسطيني على كافة المستويات وفي المحافل العربية والدولية. الجزائر التي احتضنت الثورة الفلسطينية التي صدح منها الاستقلال الفلسطيني. من الخليل، من فوق جبل الجليل، من طبرية حتى صفد، من عسقلان البيرة وبسان، من غزة ورغم الحصار والشدائد نقدم تحية للبلاد الأبية والعاصمة الجزائرية ومسيليا ووهران ومقام الشهيد، من شعب فلسطين الأمل لشعب المليون شهيد المغوار البطل اللي ضحى بالنفيس والغالي لجل يرفع علم عالي، لجل تعيش بلاده بالصدارة في المعالي، بالعلم والقسم باللي إله أمر الخلق عائد، رغم أنف كل جاحد لتبقى فلسطين والجزائر قلبين ونبض واحد، بلدين وشعب واحد. من غزة ورغم الحصار والشدائد بنقدم تحية للجزائر الأبية، لشعب المليون ونص شهيد اللي ضحى بالنفيس والغالي لجل يرفع علم عالي، لجل تعيش بلاده بالصدارة والمعالي.